اكتبي تعليق اجر لي وليك، وصلي على الرسول في التعليقات في هذا الشهر الفضيل. ونبداو على بركة الله. عندنا كيلو بيض، رشة ملح، la vanille، كيلو sucre glace. نطلعوهم مليح حتى يبيض هذا الخليط. نزيد له كيلو وربع تاع زيت ونزيدو نطلعوه شوية، ونديرو الفرينة حتى تتلملي، كيس خميره كيميائية حتى نزيدو الفرينة حتى تتلملي، تولي العجينة طرية ماشي يابسة، طرية يعني نقدروا نتحكموا فيها. نقسموها على زوج، نجيب السنيوه ندهنها بالزيت ونحل نص العجينة فيها ونثقبها مليح، والعجينه الثانية ثاني نحلها فوق ال papier cuisson باش نقدر نقلبها عليها. هنا تقدروا ديروا الكراميل ولا مربى عادي. انا الكراميل ما عجبنيش، يجي حلو بزاف. ديروا confiture ولا حاجة اللي تحبوها. نديرو العجينة الزوجة نثقبوها وندخلوها يطيب يحمر مليح كيما هكا. ونجيب الشوكولا، انا درت 250 غرام مع الزيت، ذوبتهم ودرت فوقها وزينتها بالشوكولا البيضاء. بزاف ساهل، خلوه يبرد وقطعوه وبصحتكم. الى عجبتكم الوصفة ما تنساوش like، تعليق. سلام.